بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الجنائز. باب ما جاء في الجنائز ومن كان آخر كلامه لا إله إلا الله. قيل لوهب بن منبه: أليس لا إله إلا الله مفتاح الجنة؟ أليس لا إله إلا الله مفتاح الجنة؟ قال: بلى، ولكن ليس مفتاح إلا له أسنان، فإن جئت بمفتاح له أسنان فتح لك، وإلا لم يفتح لك. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا مهدي بن ميمون قال حدثنا واصل الأحدب عن المعروف بن سويد عن أبي ذر الغفاري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتاني آت من ربي فأخبرني أو قال بشرني أنه من مات من أمتي لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. فقلت: وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق. وبه قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا الشقيق عن عبد الله قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات يشرك بالله دخل الجنة دخل النار. من مات يشرك بالله دخل النار. وقلت أنا: من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. باب الأمر باتباع الجنائز. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا الشعبة عن الأشعث قال: سمعت معاوية بن سويد ابن مقرن عن البراء بن عازب قال: أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم ب7 ونهانا عن 7. أمرنا باتباع الجنائز وعيادة المريض وإجابة الداعي ونصر المظلوم وإبرار القسم ورد السلام وتشميت العاطس، ونهانا عن آلية الفضة وخاتم الذهب والحرير والديباج والقصي والاستبرق. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا عمرو بن أبي سلمة عن الأوزاعي قال: أخبرنا ابن شهاب قال: أخبرني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: حق المسلم على المسلم 5: رد السلام وعيادة المريض واتباع الجنائز وإجابة الدعوة وتشميت العاطس. تابعه عبد الرزاق وقال: أخبرنا معمر ورواه سلامة عن عقيل. باب الدخول على الميت بعد الموت إذا أدرج في أكفانه. وفي قال حدثنا بشر بن محمد قال: أخبرنا عبد الله قال: أخبرنا معمر ويونس عن الزهري قال: أخبرني أبو سلمة عن عائشة أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته قالت: أقبل أبو بكر على فرسه من مسكنه بالسنح حتى نزل فدخل المسجد فلم يكلم الناس حتى دخل على عائشة فتيمم النبي صلى الله عليه وسلم وهو مسجى ببرد حبرة فكشف عن وجهه ثم أكب عليه فقبله ثم بكى فقال: بأبي أنت يا نبي الله، لا يجمع الله عليك موتتين إلا الموتة التي كتب الله عليك فقد متها. قال أبو سلمة: فأخبرني ابن عباس أن أبا بكر خرج وعمر يكلم الناس فقال: اجلس، فأبى فتشهد أبو بكر فمال إليه الناس وتركوا عمر فقال: أما بعد، فمن كان منكم يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله عز وجل فإن الله حي لا يموت. قال الله عز وجل: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل إلى الشاكرين. والله لكأن الناس لم يكونوا يعلمون أن الله أنزل حتى تلاها أبو بكر فتلقاها منه الناس، فما يسمع بشر إلا يتلوها. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال: أخبرني خارجة بن زيد بن ثابت أن أم العلاء امرأة من الأنصار بايعت النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أنه اقتسم المهاجرون قرعة فقال لنا عثمان بن مظعون فأنزلناه في أبياتنا وجعه الذي توفي فيه، فلما توفي وغسل وكفن في أثوابه دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت: رحمة الله عليك أبا السائب،
وشهادتي عليك لقد أكرمك الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: وما يدريك أن الله أكرمه؟ فقلت: بأبي أنت يا رسول الله، فمن يكرمه الله؟ فقال: أما هو فقد جاءه اليقين، والله إني لأرجو له الخير، والله ما أدري وأنا رسول الله ما يفعل به. قالت: فوالله لا أزكي أحدا بعده أبدا. وفي قال حدثنا سعيد بن عفير قال حدثنا الليث مثله، وقال نافع ابن يزيد عن عقيل: ما يفعل به. وتبعه شعيب وعمرو بن دينار ومعمر قال حدثني محمد بن بشار، وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة قال سمعت محمد بن المنكدر قال سمعت جابر بن عبد الله قال: لما قتل أبي جعلت أكشف الثوب عن وجهي أبكي وينهوني، والنبي صلى الله عليه وسلم لا ينهاني. وجعلت عمتي فاطمة تبكي، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: تبكين أو لا تبكين؟ وما زالت الملائكة تظله بأجنحتها حتى رفعتموه. وتابعه ابن جريج قال أخبرني محمد بن المنكدر أنه سمع جابرا. باب الرجل ينعى إلى أهل بيته إلى أهل البيت بنفسه. وفي قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نعى النجاشية في اليوم الذي مات فيه، وخرج إلى المصلى وصف بهم وكبر 4. وفي قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عيوب عن حميد ابن هلال عن أنس بن مالك قال النبي صلى الله عليه وسلم: أخذ الراية زيد فأصيبه، ثم أخذها جعفر فأصيبه، ثم أخذها عبد الله بن رواحة فأصيبه، وإن عيني رسول الله صلى الله عليه وسلم لتذرفان. ثم أخذها خالد بن الوليد من غير إمرة ففتح له. باب الإذن بالجنازة. وقال أبو رافع عن أبي هريرة قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا آذنتموني. وبه قال حدثنا محمد قال أخبرنا أبو معاوية عن أبي إسحاق الشيباني عن الشعبي عن ابن عباس قال: مات إنسان كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعود، فمات بالليل فدفنوه ليلا، ولما أصبح أخبروه فقال: ما منعكم أن تعلموني؟ قالوا: كان الليل فكرهنا وكانت ظلمة أن نشق عليك، فأتى قبره فصلى عليه. باب قبر من مات له ولد فاحتسبه، وقول الله: وبشر الصابرين. وبه قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز عن أنس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من الناس من مسلم يتوفى له 3 لم يبلغ الحنث إلا أدخله الله الجنة بفضل رحمته إياهم. وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عبد الرحمن بن الأصبهاني عن ذكوان عن أبي سعيد أن النساء قلنا للنبي صلى الله عليه وسلم: اجعل لنا يوما ووعظهن. فقال: أي امرأة مات لها 3 من الولد كن لها حجابا من النار. فقالت امرأة: و2؟ قال: و2. قال شريك عن ابن الأصبحاني قال حدثني أبو صالح عن أبي سعيد وأبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أبو هريرة: لم يبلغوا الحنث. وبه قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال سمعت الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يموت لمسلم 3 من الولد فيلج النار إلا تحلة القسم. باب قول الرجل للمرأة عند القبر: اصبري. وقال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا ثابت عن أنس بن مالك قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بامرأة عند قبر وهي تبكي فقال: اتق الله واصبري.